بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم يا الله الصمد الرزاق الفتاح العليم هو الله الرزاق الفتاح العليم الرزاق هو الرزاق هو الرزاق هو الرزاق هو الفتاح هو الفتاح هو الفتاح هو العليم هو العليم هو العليم. أنت الرزاق أنت الرزاق أنت الرزاق أنت الفتاح أنت الفتاح أنت الفتاح أنت العليم أنت العليم أنت العليم. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. يا كهف من لا كهف له يا كنز من لا كنز له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل. الرزاق الفتاح العليم الرزاق الفتاح العليم الله العليم الله الفتاح الله الرزاق. يا عليم الرزاق يا فتاح العليم يا رزاق الفتاح. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم يا الله الصمد الرزاق الفتاح العليم هو الله الرزاق الفتاح العليم الرزاق هو الرزاق هو الرزاق هو الرزاق هو الفتاح هو الفتاح هو الفتاح هو العليم
العليم هو العليم هو العليم. أنت الرزاق أنت الرزاق أنت الرزاق. أنت الفتاح أنت الفتاح أنت الفتاح. أنت العليم أنت العليم أنت العليم. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. يا كهف من لا كهف له يا كنز من لا كنز له. يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له. يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل. الرزاق الفتاح العليم الرزاق الفتاح العليم. الله العليم الله الفتاح الله الرزاق. يا عليم الرزاق يا فتاح العليم يا رزاق الفتاح. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم يا الله الصمد. الرزاق الفتاح العليم العليم هو الله الرزاق. الفتاح العليم الرزاق. هو الرزاق هو الرزاق هو الرزاق. هو الفتاح هو الفتاح هو الفتاح. هو العليم هو العليم هو العليم. أنت الرزاق أنت الرزاق أنت الرزاق. أنت الفتاح أنت الفتاح أنت الفتاح. أنت العليم أنت العليم أنت العليم. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. يا كهف من لا كهف له يا كنز من لا كنز له. يا
من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل الرزاق الفتاح العليم الرزاق الفتاح العليم الله العليم الله الفتاح الله الرزاق يا عليم الرزاق يا فتاح العليم يا رزاق الفتاح اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني